يا بعد عمري شيء المتحدث والمتكلم ليث الطاء ابن النجف يا بعد قلبي. المهم يا عمرو، جيت لهنا انا ذبيت اقوى راب تبصيم لل60 راب خرافي الابطال المايك 60 عاشق الموت ابن النجف شخصين يا بعد عمري. هذا واحد ما له علاقة بيه، حدث تلميذ. تمام يا روحاتي. نجي هنا هسه ثواني. قال ايش قد قديم؟ قلت له انشب لا تصير بطل براسي، بعدك بكس امك وانا لاطش على الدول، لا تصير بطل براسي. قال لحظة نزل خضوعك. المهم يا عمر انتظرت هنا، عبالي منزل خضوع، عبالي صار سبع، طلع شو مسوي؟ مبصم علي وانا جهازي طافي شحن. تمام يا قلبي. نجي لهنا انا كضيته ثاني مرة، تم سهل 11 شادو، تم خضوع ابو طبر ابن كربلة وفرقته يا بعد عمره. هو هذا وياهم علوش، هذا علوش شوفوا يا قلبي، هذا علوش شوفوا يا عمري، علوش شيطان النجف، ما اعرف ابن النجف. المهم يا قلبي فما علينا. المهم تجي لموضوعنا. موضوعنا يا بعد روحي انه انا رجال تارك هنا انا تفليش مكالمات. تمام يا روحي. بعد هنا انا ذبيت له، شوفوا يا بعد روحي، تم خضوع كرم المصلاوي سلفادور الموصل وعاشق احتلال بغداد، تم سهل كفوش سند الموصل سند الناصرية ما اعرف منين، اغتصاب عاشق احتلال بغداد. شوفوا يا بعد قلبي. المهم انا هاي الزلم كلها مجطلها، كلها مجطلها باليوتيوب، زلم كبار عليها الاعتماد وكاتلهم بالنار. يجينا طفل حدث علوش، وينك علوش من النجف؟ تمام يا روحاتي. هنا انا قلت له ابصم، ما رضى يبصم، قلت له انا هم معتزل، صار لك فوق الشهر تتفاعل بجروبه مثل الدليل، وهسه صرت بطل. المهم يا بعد عمري فحاجينا هاي شنو هذا راب تحريك اجواء، تعرف اني منو؟ ظل يتلزق بيه. تمام يا روحاتي. المهم وهاي طفرته قدامكم يا بعد روحي. هسه راح ارجع اضيف لنا، اقول له لا تطفر. وين هو؟ يا قلبي ما يطلع الحدث، هسه اضيف انا. تمام يا روحاتي. شيء كذا المتحدث والمتكلم ليث الطائر ملقب عاشق الموت، النسخة الأصلية يا بعد عمري.